السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم واحد العمل يدوي أو عمل فني اللي كتشوفوا هنايا، اللي هو عبارة عن طابلو كيواتي فصل الشتاء. جميل جدا وغير مكلف تماما. غنوريكم طريقة تلوين ورق المطبخ وعمل هاد الورود، وأيضا عمل هاد الطابلو هذا اللي ممكن تعلقوه إما في بيت ديال الكلاس أو في البيت ديال الوليدات، كيجي زوين بزاف. كنتمنى إن شاء الله تعجبكم الفكرة ديال اليوم، ونبداو بسم الله. الخطوة الأولى هي غنصبغوا ورق المطبخ. غنحتاجوا واحد البول أو واحد القدر كبير، غنعملو فيه شوية ديال الماء بارد، وغنحتاجوا أيضا الملون الغذائي اللي هو على شكل بودرة أو غبرة. هو رخيص بزاف ومتوفر عند بائعي الحلويات، وغنحتاج واحد الكمية قليلة جدا. وايضا الحاجة اللي مزيانة هي ان هذا الملون الغذائي كيكون في الوان كثيرة، والثمن ديالو رخيص بزاف. فكيف ما شفتوا هنايا ضفت واحد الكمية قليلة جدا. اللون اللي استعملت هو اللون البنفسجي، لان الورود اللي بغيت نحصل عليها بغيتها تكون في هذاك اللون الغوز او الوردي الفاتح بزاف، اللي كيف ما قلت لكم كيتوات بزاف مع فصل الشتاء. اختيار اللون كيبقى لكم نتوما، ممكن تلونوا اي لون بغيتو. كيف ما شفتوا هنايا ضفت واحد الكمية قليلة جدا للماء، وعطاني واحد اللون غامق، يعني هاد الورود اللي غنحصل عليهم غيكونوا شوية غالقين في اللون ديالهم. غنقوموا ب غنوضعوا ورق المطبخ، جوج ديال الورقات، غنغطسوه في هاد الماء هذا. ومن المستحسن اننا نستعمل ورق المطبخ يكون شوية غليظ، ما يكونش هذاك النوع اللي رقيق بزاف باش ما يتقطعش. وغنعصروا الماء الزائد تماما بحال اللي شفتوا هنا. غنزيد شويه ديال الماء باش نحصل على واحد اللون يكون فاتح. كلما ضفنا الماء كلما غادي يفتح هذا اللون هذا. كنصحكم ايضا انكم تستعملوا الصباعيات او القفازات، لان اليد ديالكم غتولي حالته الا ما استعملتوش، لانني ارتكبت هذا الخطأ هذا في الاول، وانا ما كنحملش الصباعيات تماما، ولكن هنايا ضروري جدا. غنبقى نزيد الماء، ولانني الورود ديالي بغيتهم يكون عندهم واحد اللون فاتح بزاف. كيف ما شفتوا الكمية ديال الصباغة اللي استعملنا او الملون الغذائي قليلة بزاف. وكيف ما قلت لكم هذا الملون الغذائي هذا رخيص بزاف ومتوفر عند بائعي الحلويات. هنا من بعد ما عصرنا الماء الزائد غنشعلوا الفران على درجة حرارة 180، يعني بحال اللي غنطيبوا الكيك. غنوضعوا هذا الورق هذا في واحد الصينية وغندخلوه للفران. نحاولوا نقربوهم مع بعضياتهم بحال هكذا باش يطلقوا الالوان في بعضياتهم، ويجي الورق مزوق بحال اللي فيه انقطاط، يعني اللون الغامق غيلون اللون الفاتح وهكذا. غنوضعوه في الفران تقريبا واحد ربع ساعة وما نغفلوش عليه. نبقاو نراقبوه، غيولي هكذا يابس، واخا هو باقي لداخل شويه فازك، يعني مبلل من الداخل، الا انه من البرا نحسو به يبس. صافي كنحيدوه من الفران، كنفتحوه بحال هاد الطريقه هادي غير بشويه غير بالعقل باش ما تقطعش الورقه. كنحصلوا على هاد الشكل الجميل جدا، لان حنا عارفين الورود في الطبيعه الشكل ديالها والالوان ديالها ماشي لون موحد، فيها شويه غالق شويه فاتح. فهاد الطريقه هذه او هاد التكنيك كتعطينا واحد التلوين جميل جدا. كنفتح هاد الورق هذا وكنردو للفران بلا صينيه، غير فوق الشبكه، مجرد ثواني بسيطه غير باش يتبخر هذاك الماء اللي كيكون باقي في الوسط ديالو. يعني تقريبا واحد انا كنفتح الورق وكنوضعو في الفران، ما كنسدش الباب ديال الفران، وكنقيس هذيك الورقه. ملي كنحس بها نشفات تماما صافي كنحيدها. كما قلت لكم ما نغفلوش على هذا الورق هذا في الفران باش ما يتحرقش. وكيكون الورق ديالنا جاهز. كل ورده غنحتاجو لها جوج ديال الورقات. كيف ما شفتوا ملي كنت كنصبغ هذا الورق هذا عملت جوج ديال الورقات. دابا نوريكم طريقة تحضير هاد الورود الجميلة جدا. كيف ما شفتوا اللون اللي عطاني هذاك اللون البنفسجي، استعملت قطرة واحدة عطاتني واحد اللون وردي جميل جدا. غنحتاجو الصاق الابيض، غنحتاجو مقص، وطبعا الورق اللي صبغناه مع بعضياتنا. ممكن تستعملوا
أي نوع من اللصاق بغيتو، ممكن تستعملو حتى اللصاق الساخن البيستولي، ولكن هو صعيب شوية. هذا هو اللي ساهل، كيتباع في مارجان والمتاجر الكبرى. أول حاجة غنقوم بقص الأطراف ديال المربع باش نحصل على واحد الشكل دائري. ثانيا غنقوم بتقطيع هاد الدائرة على شكل حلزوني. غنبدا بشوية رقيقة هاديك التقطيعة، وغدا وكتغلظ أو غدا وكتوسع حتى كنحصل على واحد الشكل حلزوني بحال اللي كتشوفوا هنا. الخطوة الموالية هي غنبدا نلوي أو نلف هاد الورق هذا على بعضياتو بحال هاد الشكل هذا. في الأول ما غنوضعش لصاق حتى نلف تقريبا واحد 10 ديال اللفات، عاد نبدا بوضع اللصاق. كيف ما قلت لكم هاد النوع ديال اللصاق الأبيض أو سكول جلو هو أحسن لصاق نستعملوه هنايا، لأنه أولا ماشي سخون بحال البيستولي، ثانيا دغيا كينشف وكيلصق الورق جيدا. كنستمر في اللف ديال هاد الورق حتى كنحصل على وردة جميلة جدا بحال اللي كتشوفوا هنايا. دابا طريقة تحضير هاد الطابلو هذا، أنا هاد الكانفاس شريته من أكسيون. هنايا الناس اللي ساكنين في فرنسا، للأسف في المغرب هو غالي شوية. ممكن تستعملوا أي طابلو خاوي عندكم. أيضا هاد العيدان هادو شريتهم من أكسيون، كيتباعوا هكداك ملويين وملاصقين، ماشي ضروري تشريوهم. ممكن تستعملوا يعني إلا كتمشيو للغابة ممكن تجمعوا هاد العيدان هادو غير من الأرض، خصوصًا الناس اللي ساكنين في فرنسا. هادشي الغابات عامرين بهاد الخشب يعني ماشي ضروري تشريوهم. وفي المغرب أيضًا إلا مشيتو لشي غابة غتلقاوهم ضروري. ماشي ضروري هاد الحجم هذا ديال العواد، ممكن يكونوا غلاظ، طوال، صغار، اللون ديالهم فاتح. المهم نتوما اختاروا الحاجة اللي كتعجبكم واللي متوفرة. هنايا غنستعمل البيستولي كيف ما شفتوا في الأول. لصقت جوج ديال الكادروات أو الطابلوات مع بعضياتهم، ممكن تلصقوا جوج، 3، 4 على حسب الحجم اللي بغيتو ديال الطابلو. غنقوم بتلصيق هاد العواد هادو أو العيدان باستعمال البيستولي أو اللصاق الساخن. هنايا ممكن تفننوا على حسب الرغبة ديالكم طريقة التلصاق ديال هاد العواد هادو. أنا اختاريت هاد الشكل هذا باش يجي بحال الكادر. هذا هو الشكل اللي غادي نحصلوا عليه في هاد المرحلة هذه. غنستعمل هذاك الباين كونز اللي كتشوفوه هنا، أو هذاك ما عرفتش شنو الاسم ديالو بالعربية. المهم قبل ما نلصقوا هاد الورد هذا كنوضعوه فوق الطابلو ديالنا باش نعرفوا فين بغيناه بالضبط، ماشي تنلصقوه عاد نبغيو نبدلوه كيجي شوية صعيبة نحيدوه. في الأول غنلصق هاد الباين كونز أو هاد الكونز ديال الصنوبر، غنلصق 3 في كل جهة، ومن بعد غنعمل الورود ديالي في الوسط. كيف ما قلت لكم أنا استعملت اللون الوردي الفاتح لأنه كيعجبني بزاف في هاد الفصل ديال الشتاء. ممكن تستعملوا لون وردي غامق، ممكن تستعملوا أي لون من الألوان اللي بغيتو. خصوصًا أن هاد الملونات الغذائية يعني رخيصة بزاف، وكيف ما شفتوا استعملنا واحد الكمية قليلة بزاف. وهذا هو الطابلو ديالنا. ممكن كيف ما قلت لكم تعلقوه في وسط الدار كيجي زوين، أيضًا في البيت ديال البنيتات الصغار كيجي زوين بزاف، ديكور زوين، وكيف ما شفتوا غير مكلف تمامًا. وجدناه في وقت قصير والتكلفة تقريبًا فابور. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. كنقول لكم بالصحة والراحة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.